مشكلة، البلاوي اللي سويتها، المعاصي اللي عصيتها. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. شيخ يا شيخ، أنا جالس معك ما صليت العشاء. ويعفو عن السيئات، جالس معك على جنابة. ويعفو عن السيئات، نكسر الحشيش في جيبي. ويعفو عن السيئات، زنا. ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. لواط. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.